ضغطك كتير عالي. هي كل النهار هيك. لازم نضغط ورا الإذن بهي الطريقة، رح أورجيك. هيك علمونا بالتدريب، هذا بخفف التشنج. مفهوم. صوفيا ميخائيلوفنا، هلأ حسب القانون نحن إلنا الحق إنه نشوفه لمدة قصيرة. لازم نكتب طلب بهالشي ونقدمه للمحقق. اليوم ما لحقنا نعمل هيك، معناها راحت لبكرة الصبح. يا بنتي، انت من وين بتعرفي كل هالشغلات؟ ما أنا أخي الو، كمان هو مسجون. إيه طبعا موجوده، هلا بناديلها. صوفيا ميخائيلوفنا، قوليلي. ابنك أركادي على التليفون. أركاش؟ لا يسلم إليك، شكرا. لا تواخذني تأخرت. ولا يهمك، حصل خير. تطلب؟ ايه مرحبا. اهلا رفيق. قهوة سادة. شكرا. و100 جرام كونياك أرمني. تمام. شو الوضع؟ عرفت شي عنه؟ وضعه سيء. اعترف بعملته؟ اعترف. هو جرب انه ما يعترف. ما في اي شيء اهم من الحقيقة عند الشيوعي، صح؟ الحقيقة ما بتبيع الرفيق، هي بتساعده، صح جريشة؟ من رسائل المؤتمرات شي؟ هي أخذها منك. سنة 48 بالاجتماع العام لمنظمة الكومسومول بالمدرسة الحزبية العليا، بجدول الأعمال سوء سلوك الرفيق تشيرنيخ، اللي لحتى ياخذ المعلومات اللي بده إياها رغم إنها شخصية، عرف عن حاله على إنه موظف بأجهزة أمنية حكومية بيريكوف غينفاء. كولا ذاكرتك قوية. بس بكل الأحوال أول عن آخر كان حيبين إنه هاد الأرشيف مسكر. حلو كتير هالحكي جريش. أول عن آخر، لو الجهات الأمنية عرفت شي عن الموضوع كنت أنا هلأ بمقر الإقامة بلندن، بينما هلأ قاعد بمكتب مليان خبرة عم عبي تقارير كل يوم بسبب الحقيقة تبعك. تعرف شو الحلو؟ إنه بالملف الموجود معي فيه شغلات كتير مهمة. رح أعطيك فكرة عنها. أنت جمعت خلية مناهضة للسوفيتية عندك جريشا. في واحد منهم بيخبي عشيقاته الأجنبيات. اجت مرت موراتوف واشتكت عليه. الثاني بيظبط الوثائق للخونة ليسافروا برات الاتحاد السوفيتي. تفضل، هيا هوتا. لو سمحت جيب لي لسه 100 جرام كونياك. ايه فورا. روتا بلاومني. طبعا أكتر حدا عليه أسئلة. اوعك تفكر حتى. كيف جريشا؟ أول شي حادثة تنظيف السلاح بوجود الزوجة، بس طبعا هي ما لها علاقة بشي أبدا. بعد 3 شهور بصير في حادثة جديدة. مو حاسس إنه هي الصدفة غريبة؟ لا؟ كانت روتا بلاومني وقت وفاة زوجها؟ شو كانت ولا لا؟ بوقتها كانت معي. هاد تصرف شهم من حضرتك إنه تغطي على زميلتك. بس المشكلة هلأ إنه
هالمصنف بكرة رح يكون على طاولة تانية تماما. حتى أنا رفيق عمرك ما رح أقدر غير شي بالموضوع. وشو المطلوب يا رفيق؟ أكتر شي أنت بتحبه يا رفيق الحقيقة عن القسم، وإنه كل هذا الوقت الأمريكية روتا بلاومني طول الوقت عم تشجع على أعمال ضد الدولة السوفيتية. أنت بتعرف تقول هالشي كتير منيح جريشا الحقيقة. ما تخيلتك حقير هيك. نصيحتي لك كصديق، اكتب، لأنه هي كتبت. هاي أعتبر أنه من واجبي أن أعلمكم بأن مدير القسم لدينا بيريكوف غينفاء أظهر عدم الطاعة للقيادة. أعاق إرسال الملخص الصحفي لمقتطفات خطاب نيكيتا سيرجيفيتش خروشوف. ماشي، فهمت، واضح. قسمك انتهى وبشكل نهائي كمان. لازم تختار مين بده يتحمل المسؤولية، أنت ولا روتا. معك يوم لتفكر. تذكر إنه الحقيقة أهم شيء عند الشيوعي، ما هيك يا رفيقي؟ يلا هلا بيروح. قوس. ما أصابوا شيء. اوه، اعطيني لاشوف. هلا بدبرن حسابهم عندي. رفيق فالنتين. جريشا، اهلا وسهلا. انبسطت بشوفتك. كيف كان الطريق؟ ماشي الحال. تعرف شو؟ الصيني ضيع الخنزير و يصطفل. هي مشكلته. من امتى ما تمشيت؟ تعال نتمشى. سريوجا قل لهم ما راح نطول. امشي. طلع كيف عايش. مو يبسان، مو صاير له شي، كأنه كان عم ينتظرنا. خد. شكرا. الصيد خلاص من زمان كتير، والخنزير مقتول، بس هو لسه ما بيعرف هذا الشي. كيف بقى هيك يا رفيق فالنتين؟ بتعرف جريشا، بيوم من الأيام حيكون هداك المحرس نصب تذكاري، وراح يلبسوه الرخام، لأنه مثل قوخ ستالين بمقاطعة تورخانسك. أنت سألتني مرة أنا ليش عم أحميك بيركوف؟ عم أحميك من شان هالموضوع. أنا بعد كم يوم رح أصير وزير الخارجية، ووقتها أنت رح تكون النائب تبعي. بتعرف طريقة شغلهم وكيف بيفكروا. شو كأنك مو مبسوط؟ شو في؟ ليش ساكت؟ بلا أنا مبسوط. كتير منيح. معناها رح أقول لك على أول مهمة إلك. تفضل قول. بدك تروح على برلين. نحن لازم نصلح الحدود الخربانة مع الرفاق الألمان فوراً. الإمبرياليين ما بقى استحوا أبداً، عم بيروحوا ويجوا على قطاعنا كأنه بيتهم. لسه عندك بالمكتب شباب بتثق فيهم؟ طبعا رفيق. كتير منيح. الطيارة بكرة الساعة 7. علم. شبه شو في؟ ما لنا بالجيش. روح. رفيق فالنتين، بصراحة أنا عندي طلب واحد. شو هو؟ شو هو طلبك؟ قول. القسم الأول بالخارجية، قصدي المدير تبعه نيكولاي تشيرنخ، عم يضايقني كتير، وعم يضايق الشباب اللي عندي بالقسم. تخدمني إذا بتوقفوا عند حده. جريشا اسمعني، أنا عم حاكيك عن مستقبل دولتنا.
وانت عم تحاكيني بهالامور التافهه؟ مو وقت هالشغلات بنوب. رفيق فالنتين لو سمحت. طيب، محلوله. استعداد. سلاحك. لقم. أطلق. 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 الأمر إلك روتا. خسرنا شخص غالي كتير علينا. شكرا. روتا، مراتوف، تعال شوي. بتمنى ما اضطر اعيد هالحكي مرة تانية. اسمعني منيح، ما بدي اياك بقى تلتقي مع هي الأجنبية. عم تورط قسمنا وزملائك. مرتك بتعرف بهالشي، وهي اللي اشتكت لتشيرنخ. مستحيل هالشي. ميشا، ميشا تعال هون فورا. طلع فيني لشوف. عمل لك تطلع فيني. اللي هلا انت عملت هيك؟ ميشا ممكن تقلي الحقيقة فورا؟ انت اللي عملت هيك؟ بسامحك اذا قلت لي انت اللي عملت هيك، لهيك يلا قلي. جاوبني، انت عملت هيك؟ لا بابا، هي مو أنا، هدول أعداء. حاجة كذب واحكي الحقيقة. مين اللي كسر الساعة؟ لا تتدخلي ابدا. بس ما بصير تعمل هيك مع الولد. قلت لك لا تتدخلي بالموضوع. خلص اسكت، بس لا تبكي. اهدى شوي. هذا الكف مو من شان الساعة، هذا لأنك كذبت علي. فهمت شو عم أقول؟ ايه. خلص خلص.
بسبب الغيرة عملتي هيك؟ أندريوش، شو اللي بدك تقوله؟ أنا قصدي التقرير اللي أنت كتبتيه فيني. شوف أنا اتهمتيني إني بعلاقة مع أجنبية، بس وقت عرفتي إنه هي أختي ما عملتي شي. طبختي سمك وعزفتي ديبوسيه. آسفة كتير أندريوش، أنا آسفة. اسمعني بس شوي، يعني بالنهاية أنا مرتك. انت غدرتي فيني. مو الحق علي. ليش خبيت عني وما خبرتني بهالشي؟ انت اللي خليتني اعمل هيك. الحق عليك، فهمت؟ كل شي بيناتنا انتهى. بافل ستيبانوفيتش، نحن لازم نحكي. مورشانوفا، انت ليش ما عم تحضري التدريب؟ روحي على المكتب خلينا نحكي. أنا جاية حتى خبرك إنه ما عاد بدي شارك بالبطولة. شو هالحكي هاد؟ هذا بسبب الغبي اللي كان يجي لهون، ما؟ وقت أنا بحكي بتطلعي فيي مو بالأرض. أنا بحبه، بتمنى تفهمني. نحن بدنا نتزوج، وعن قريب كتير كمان. هو اللي قال لك هالحكي؟ ايه مفهوم. روحي لكان وتزوجي. يلا اعملي هيك ولا تسألي عن شي بنوب. أحلامك كلها تخلي عنهم، تخلي عن فريقك وتخلي عني كمان. انت مستوعبة التعب والجهد والمصاري اللي دفعتهم عليكي؟ وبالمناسبة لا تنسي تخبري انت مع مين عشتي آخر سنتين كل يوم 3 وخميس. إذا قلتي له هالشي وقتها رح يقبل يضل مع وحدة مثلك؟ بس أنا رح كون جنبك. خلص لا تبكي مورشانوفا، وهلا تعي معي على المكتب لشوف. امشي قدامي. اوه موراتوف، شو عم تعمل عندي؟ في خبر عن جولو؟ لا، ما في عنه أي خبر. وليش هالشنطة معه؟ هي قصة طويلة. ليون، ممكن إني نام عندك كم يوم؟ نيلي؟ انتوا اتخانقتوا؟ ايه، فيك تقول هيك. ليون، أنا عن جد ما عندي غيرك روح لعنده. في هذا التخت فاضي، بس هون الوضع صعب كتير. في حمام واحد للطابق. بظن جلالتك مو متعود على هيك شغلات.
ليون، بعرف أحياناً بكون متكبر، أنا آسف بس هالشي مو بإيدي. بس ليك بالآخر لما توقع بمشكلة وقتها بس أنت بتعرف مين الشخص اللي بتقدر إنه تعتمد عليه ومين لا. ايه فهمت عليك. روق وما تزعل. تشرب شاي؟ ايه بشرب. وينكن؟ شو كأنه ما في حدا؟ مرحبا. أنا جاي لدور عليكي. يا روحي. بابا حبيبي إجا لعندي. انت خسرتي. يلينا نيكولايفنا، أنا آسف تأخرت بالشغل مرة تانية. مو مشكلة ولا يهمك بنوم. وانتي شو؟ اليوم أنا ولينا ألفنا غنية عن القنفذ، بدك غني لك إياها؟ بتغني لي إياها بالبيت، جهزي حالك. بابا ممكن أتخبى لسه مرة وحدة؟ بنتي لو سمحت خليني، لو سمحت. طيب بأمرك. أنت رح تدوري. 1. بالبيت ما إلها غير سيرتك. شو عم تقول؟ أنا من زمان ما شفتها مبسوطة هيك. شكراً لك. 2. أنا لسه ما تخبيت، لا تجي. هي بنت كتير ذكية، مميزة وظريفة كتير. شكراً. حضرتك بطل؟ هي قالت لك هيك شي؟ لا. 3. بس هي طول الوقت بترسم حضرتك، ترسمك بهيئة بطل. يا لينا أنا آسف، بكرة أنا مضطر سافر، الموضوع ضروري وما بقدر إني ألغيه بنوب. بصراحة خجلان أطلب منك هالشي، بس بعرف إنه أكيد رح تقدري وضعي. ممكن إنه تضلي معه؟ صرنا 4. يمكن ما أقدر. ليلة واحدة مو أكتر. صدقيني لو ماني مضطر ما رح أقلك. طيب موافقة. بتشكرك. بس لازم خبرك، الأولاد بهالعمر بيكونوا حساسين وبيتعلقوا بالناس، وبشكل خاص البنات. 5. أنا جاية أدور عليكي، تخبي كتير منيح لأنه رح لاقيكي. لقطك. مرحبا. شو الوضع؟ لساته زعلان. كات أنا آسف، ما كان لازم أتصرف هيك. بس بتعرفي قديش عندي ضغط بالشغل. بكرة ناوي روح لعند أمي قبل الدوام. كنت عم فكر أخده معي لحتى يزورها. ايه مو غلط، ليش لا؟ ايه تمام. ممكن تطلع لبرا؟ طيب. ايه ممكن توقف بكي لو سمحت؟ يلا اطلع. لأمتى حتضلك هون؟ ها؟ شوف أنا بكرة رايح لعند ستك، بدك أخدك معي؟ في هنيك تفاح كتير، ها؟ تقدر تساعدها بشغل المربى. أنت بتحب المربى كتير.
انت شو كنت عم تلعب؟ لعبة الجواسيس. نايم؟ مو جاييني نوم ابدا. وانا مثلك. طيب انت ليش تركت مرتك؟ كنتوا عائلة حلوة ومتفقين مع بعض. شو اللي تغير؟ هي غدرت فيني. خانتك؟ يا ريت لو انها خانتني. غدرت فيني بالمعنى الحقيقي. وبالنسبة إلي الغدر هو خط أحمر. أنا ممكن سامح بكل شيء إلا هذا الغدر. عم تفهم علي؟ خير أنت بشو صافين؟ شو نمت؟ مو على أساس مو جايك نوم؟ برلين قصفوها ودمروها وبدها وقت لترجع من جديد. Ist Ihnen nicht zu kalt? Keine Sorge. Was für ein hübscher Junge. Unsere Autos haben doch Heizung. Aber ich habe gehört, dass eure Trabanten auch welche haben, oder? Hä? Eine Holzheizung. Otto. Ein süßer Soldat. Ihre Papiere bitte. Moment mal. Was soll das denn? Wir sind doch BRD-Bürger. Der Verkehr zwischen den Sektoren ist doch unbeschränkt. Unsere Begleitung, diese netten Fräuleins, sind aus dem Sowjetsektor. Steigen Sie aus. Hände hinter den Kopf. Was? Noch was Neues? Mach mit. Sie werden wegen Entführungsversuches von DDR-Bürgern verhaftet. Raus aus dem Auto. Welche denn? Meinen Sie die da? Sag's ihm doch, dass ihr hier freiwillig mit uns seid. Ja, ja, ja. Ich habe eine Sektflasche gesehen. Sie haben sie zu betrunken gemacht. Nein. Gar nicht begreifen, was los ist. Da haben Sie sogar mal ein bisschen recht, mein Lieber. Otto, lass mich. Steigen Sie aus. Hände hinter den Kopf. Otto, genug. Kehren wir um. Halt!
Ich brauche Ihre Papiere. Wir haben's verstanden. Wir haben's verstanden. Wir bringen die Mädchen jetzt nach Hause. Hand weg! Hand weg! Oder was? Na, los jetzt! أركاش، ماما، أخيراً طمنت إنك بخير. كان مشغول بالي عليك. ورجيني كيف صرت حبيبي. ماما لساتني مثل ما أنا، ما تغيرت. نحفان، ودقنك طولانة. ماما، شو وين كلافا؟ أركاش، هالبنت عن جد كتير منيحة، يعني لولاها أنا. ماما، كلافا وينها؟ هي بتعرف إنه رح يطالعوني؟ إيه أكيد. بعدين هالبنت مو قليلة بنوب، تفهم بالأمور القانونية كتير. ماما، لوين رايح؟ بدي أروح شوف وينها. استنى شوي. ومقاومة للاحتلال النازي في التاريخ أثناء الحرب العالمية الثانية. وكتب حاج شو هاي؟ هاي من كلافا، من ساعة كانت هون وتركت هاي. وتابع القول: هذا الرسام لا يستحق منا سوى أن نمنحه جواز سفر للذهاب فقط دون عودة للبلد. لم تصدر عن الفنان أي ردود أفعال سلبية، إنما التزم الصمت وقاتل قوات الاحتلال الألمان. امبارح كان متضايق كتير، لهيك خليه نايم بلا ما تفيقه. كات، أنا امبارح وعدته. ميش، يلا حبيبي في بدنا نروح لعند ستة. بابا أنت بتعرف شو في عند ستي بالخزانة شي؟ شو؟ سر ما فيني خبرك إياه. وشو هالسر بقى؟ لما بروح بلعب لعبة الجواسيس. تعرف إنه حياة الجواسيس صعبة؟ ليش بقى؟ بيضلوا متخبيين جوا الخزانة. أحياناً بيتخبوا بالخزانة،